قام بتسجيلها والتأليف بينها محمد بن أحمد أبو ليلى الأثري، كان الله له وعفى عنه. وإنما واجب المستمعين الإصغاء لما يتلى عليه من كتاب الله والتدبر فيه. أما هذا الصياح والزعاق هذا يصرفهم عن الإصغاء لما يتلى عليه من كلام الله تبارك وتعالى. الشاهد أن قوله عليه السلام اقرأوا هذا القرآن وتغنوا به يفسر بمعنيين. فهو الذي نفس محمد بيده إنه أشد تفلتا من صدور الرجال من الإبل من عقلها، لهذا وذاك لا نرى شرعية القراءة في صلاة التراويح خاصة من المصحف. يضاف إلى ذلك شيء لاحظناه في السعودية، أن الذي يقرأ في القرآن إنه يضطر أن يأتي بالحركات. الذي يقرأ من المصحف يضطر أن يأتي بحركات لا تتناسب مع الهدوء والخشوع في الصلاة. فقد جاء في الحديث الصحيح قوله عليه السلام اسكنوا في الصلاة. اسكنوا في الصلاة يعني المصلي حينما يقف في الصلاة ينبغي أن يكون مثل الخشب الجامد خاشعا بين يدي الله، حتى لو صلى في البرية الطير بظن خشبة يقف عليه. أما الحركات هذه المنافية للصلاة فذلك خلاف هذا الأمر النبوي الكريم، اسكنوا في الصلاة. رأينا بعض الذين يقرؤون من المصحف منهم من يضع المصحف تحت إبطه ثم تراه كأنه مغلل في يده، لا يستطيع أن يرفع يديه كما شرع الله على لسان نبيه وفعله، بيعمل هيك. ثم لا يستطيع أن يسجد سجود الرسول عليه السلام، حيث كان إذا سجد جاف عن إبطيه. ولعلكم إن شاء الله بتعرفوا هذه السنة، يمكن تعرفوا ولكن ما تفعلوها، أو إذا فعلتوها فقليل منكم يفعلها وقليل من عبادي الشكور. فهذا الذي يلقي المصحف تحت إبطه لو أراد أن يأتي بهذه السنة وقع المصحف من يده. ما أقول لك شو شفنا بعيننا. كمان لما بدي أحطه في الطاولة ما بدي أمد إيده، هذا هو حده بعيد عنه، كله حركات. هذه ناس منهم بيكون المصحف من الحجم الصغير بيعمل هيك، بيحطه بالجيبة. الله أغناهم عن هذه الحركات كلها لولا أنهم استحسنوا القراءة من المصحف واستغنوا بذلك عن الاستغناء بالقرآن، وهذا خطأ كبير. أظن أخذت الجواب كفاية إن شاء الله.